الحباب ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى ما يرام ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. عارفه راسي باللي غبرت عليكم، ولكن كنتمنى ان شاء الله غادي نرجع لكم. بداية بهذا الفيديو اليوم الاخوان، جيتكم في فيديو جديد نهضروا على المخدر البوفا اللي داير الضجة في المغرب. هذا المخدر كان قديما، يعني كان شحال هادي، ولكن مؤخرا تبلاو به البنات، الدراري، الشباب، كبار، اصغار. اليوم جينا نهضروا عليه، هذا المخدر البوفا اللي كيسميوه في الغرب الكراك، او هنايا في المغرب كيسميوه مخدر الفقراء. ولكن هذا المخدر اللي كيقولوا عليه مخدر الفقراء داير 600 درهم. الاخوان، اللي غادي نقول لكم قبل ما نبداو في هذا la vidéo، ردوا البال، ردوا البال، حيت عنده اضرار خطيرة خطيرة خطيره. المهم الاخوان، مناش كيتكون هاد المخدر البوفا او المخدر الفقراء او مخدر الشيطان او الكراك؟ هاد المخدر كيتكون من بقايا الكوكايين. كاين بزاف الناس كيقول لك هاد المخدر هو الكوكايين، هاد الحجرة هو الكوكايين. لا الاخوان، هاد المخدر كيتكون من بقايا الوسخ ديال الكوكايين، كيخلطوه مع الصودا، مع النشا ومع البيكربونات، وكيحصلوا على ديك الحجرة وكيبيعوها للناس بثمن 600 درهم للغرام. اشنو هاد الشيء اخوان؟ خاصنا نحاربوا هاد الشيء. الاخوان، اللي شاف شي واحد كيتاجر في هاد الشيء يوقفوا عند حدو. الاخوان، ردوا بالكم من هاد المخدر، حيتاش عنده اضرار خايبة بزاف، وعنده اضرار يعني اضرار ديالو اكثر من اي مخدر كتعرفوه اللي كنسمعوا عليه. اضرار ديالو راه بنادم اللي كيديرو كيولي بحال الزومبي، كيولي بحال الزومبي. المهم كيطلع ودغيا كيطلع في la dose، يعني اللي كيديرو كيستعملو كيطلع دغيا في la dose وكيهبط دغيا وكيولي كيبغي يمشي يديرو. وكاين الناس الله يحسن عوانهم ما عندهمش، شنو كيديروا الناس؟ كيعاودوا، المهم غنخلي لكم القصص، كيعاودوا الناس كيمشيو يديو عيالاتهم، كيعطيوهم بزنازه باش يعطيو لهم باش يستعملوا. كيديو الحوايج من ديورهم، كيمشيو يبيعوهم باش يعطيوهم بزنازه باش غادي يتكيفوا. كنت كنمشي كنتقدم من الكروه، الدروه مديونه. المهم انا ما غاديش نذكر الاسماء، حيت شحال من واحد ما غيحملنيش دابا نجبد انا هادشي، وانا ما عنديش مشكل، حيت انا ما عنديش الهدف بالبزناس، انا عندي الهدف بالشعب اللي كيضيع، الشعب اللي دابا كيتسموكا وكيدير هاد البوفا راه والو. حيت منين انا كنشوف بحال هكا واحد جايب مرتو للبزناس، واش مرتك شديها للبزناس باش دير البوفا؟ يعطيها لي هكا. واش تهز بلازما من داركم شاريها امك وباك وديها للبزناس؟ حضرتي لهذا الشيء؟ هادشي حضرت ليه، هادشي حضرت ليه حدايا نيت حدايا. هادشي بحال شفتيه بعينك، سبرديلتك ديها للبزناس باش تدمر راسك. يعني هما تيشوفوا شي حاجة غالية. الناس بعدا تيلا باعوا شي حاجه، الا كانت شي مشيه لبرا، شي حاجة اللي عارف جاي منها الخير، اما باش غتخسر الفلوس فلا شيء. هاد المخدر كيفاش كيتستعمل؟ كيتستعمل في واحد القرعة، عنده اظن 3 د الاستعمالات. المهم نقول لكم انا اللي بحثت عليه. كيتستعمل في واحد القرعة، كيديروه كيتكيفوه، كيحطوا واحد القرعة كيديروا فيها ستيلو وكيتكيفوه بديك الطريقة، وكيطلع بنادم في la dose، ولكن دغيا كيهبط، ولكن التاثير ديالو قوي. ومنين كيتسالى la dose بنادم كيطيح، كيتعصب، كيشدو la crise، كيولي مريض، كيولي. كاين بزاف ديال الناس حاليا راهم في اعاقات، راهم كاين الناس ماتوا بسبب هاد الكراك او البوفا. كذلك كاين الناس اللي كيستعملوا هاد البوفا بطريقة الثانية، كيحطوها بحال الكوكايين وكيستنشقوه من الانف ديالهم ولا كيديروه في الفم ديالهم. المهم الاخوان، التوعية ديالي من هاد la vidéo هادو، ردوا بالكم لولادكم، ردوا بالكم للناس اللي دايرين بيكم، ردوا بالكم الدراري البنات، قبل ما تمشيو تستعملوا تفكروا تستعملوا هاد الشيء، فكروا في الاضرار ديالو. راه هاد المخدر هذا كيتحتاج بزاف ديال الفلوس اللي غادي تستعمل باش تستعملو، خاصك بزاف ديال الفلوس. المهم الاخوان، هادشي اللي بغيت نقولها في هاد la vidéo هذا، ردوا بالكم، ردوا بالكم من هاد المخدر. قبل ما تفكر، فكر في والد، قبل ما تفكر تمشي ديرو، فكر في والديك وفكر في عائلتك وفكر في المضاعفات ديال هاد الشيء، حيتاش هو مخدر خطير جدا، يعني التاثير ديالو خطير. ليستر غيوقع لك شي شلل نصفي، ليستر غتمشي تموت، ليستر. المهم فكر في هذا الشيء قبل ما تمشي، يعني تحس بداك السعادة وداك la dose وداك الشيء طالع. فكر في هذا الشيء. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، ما تضيعونيناش الشباب، حيتاش حنا بغينا الشباب يطلعوا، ولكن من هاد البوفا اللي كنسمعوا دابا، خصوصا كاينه في المناطق الداخليه، يعني المناطق الداخلية كما قلت لكم الاخوان، كاين في الداخل بزاف مبليين به البنات يعني والدراري والشباب، كاين بزاف. انا مازال ما عرفتش، المهم كتبوا لي في les commentaires الا كاين حتى هو في الشمال، ما عرفتش الصراحه، ما عرفتش. المهم انا الهدف ديالي من هذا الفيديو غير نوعي الشباب ونقول لهم الله يهديكم، قبل ما تفكروا تمشيو لهذا المخدر فكروا في الاضرار ديالو. راه الحباب ديالي شفت شي فيديوهات، راه ما نقولش ليهم، راه الناس فاش كيمشي لهم داك la dose ديال هاد المخدر البوفا راه كيبداو يغوتوا، يبداو يعواجوا، لسانهم يتقلب. المهم الله يحسن العوان، شنو غنقولوا؟ الله يحسن العوان والله يهديهم والله يرد بهم، هادشي ما كان. المهم الاخوان كما قلت لكم، ردوا بالكم لولادكم وردوا بالكم الناس اللي دايرين بكم، راه l'entourage ديالكم كيحكم عليكم. المهم الاخوان هذا هو la vidéo ديالنا، كنتمنى تدعموني ب like، ولا بغيتو نهضر على شي قصة ولا شي موضوع اخر كتبوا لي غير في les commentaires وها انا معكم. يلا حباب ديالي تهلاو ليا في راسكم، bye، مع السلامه.